Modèle cache-cœur، modèle بزاف شباب، موديل هبال البنات. Détails تاعو بزاف شابين. مساك هذاك ديروا روحكم ما شفتو والو. شوفوا ال détails تاع les manches بزاف classe، يجوا فولاغ ويجي معمر بسيتاس، يعني عنده ما راه رافد الحجر في les manches البنات، ويجي مقبوط كما راكم تشوفوا. يجي double croche، les tailles من ال M حتى 2 XL. وشنو 2 XL تاعو ما تجيش لباسه البنات. كالعادة انا نقول لكم les modèles اللي يجوا لباسين انا نقول لكم عليهم، les modèles اللي ما يجوش واقفين انا نقول لكم. هذا maximum لبس ال XL. ال prix تاعو دار 790 الف، فيه les tailles من ال M حتى 2 XL. ونشوفوا les couleurs تاعو. Bon les filles اللي تحب هذاك ماشي هو. اليوم راكم تدمروا لي في les modèles. ام مخلطين. وشوفوا هاد la couleur شحال شابه. فوشيا ال bleu nuit تاعيني كيلعبوا بالفوشيا بزاف على بالي. واه لا هذه ما كاينش جدال فيها. Pink. Pink هذه la couleur dernière couleur. شوفوا الفيغ، الله الله. بزاف شباب. طاح لبس لك هذاك la couleur، قلت لك راهي فوتاتو بزاف.